هنا يمك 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 يمك. هسه راح اجيب الناس هنا، تستاهل الاعلان. يا الله يا الله، السلام عليكم، شلونكم؟ زينين؟ السلام عليكم استاذ. الشباب. حسب السؤال راح نضيفكم هنا، متفقين؟ تدري الناس ما الله الحسنى، تعال انت. سلام المؤمن المهيمن العزيز. لا نكتفي، سؤال صعب، يا اللي جاوبه يشيل ايده. تعال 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 تعال، ايش قد صلاة الصبح؟ اثنين. تعال جلاتين، جلاتين معدله من ايدك. تلعب بوبجي لو بيس؟ بوبجي طبعا. لو ما تلعب بوبجي صار صرت مثلهم. ها يا طيحه مهدي، مالك هديه مهدي، مالك هديه. حافظ ال 12 المعصومين؟ ثامن امام، يا امام. الإمام رضا. ام الامام الرضا شو اسمها؟ السيدة نجمة عليه السلام. اثنينكم بهديه واحده. استاذ منتظر، يعني اي واحد يقدر يشوف الفيديو ويجي وياكم؟ نعم. ايش قد حافظ من القران مصطفى؟ تسع أجزاء. روح على الكرزات قبل قران، يا الحافظ 15. تعال راح نرتب لك ترتيب يخبل. زين، انتم من تابعين؟ العمل كله تابع للعتبة الحسينية المقدسة، دار القرآن الكريم، مدرسة الشيخ المفيد. كلهم اعطيناهم، مهدي ما اعطيناه، نطي المهدي لو ما نطيه. ايش قد يصير فلوسن؟ هاي مجانا ببلاش. اخوان، دول اثنين اخوان وذول اثنين اخوان، بارك الله بهاي التربيه. حافظ بالقران؟ سورة الفاتحة. هدية الشباب كانت من كرزات الضيف، صاير بقطاع 28 بالبداية هنا، تجون وما يقصرون وياكم.